سلام البنات، مرحبا بكم في قناة فاتي شانيل. اليوم ان شاء الله غادي نقدم لكم واحد الصابلي زوين وهشيش واقتصادي، كيجي صراحه زوين. غادي نخرجوا منه شكيلات زوينين متنوعين. غادي نديروه باللون الابيض وغادي نديروه باللون الاسود. كنتمنى ان الفيديو يعجبكم وديروا جيم وتابوناو في لاشين الا باقي ما اشتركتوش. المقادير: عندي 2 معالق كبار ديال الحليب غبره، كاس ديال السكر كلاصي، كأس ديال زيت نباتية، معلقة صغيرة ديال الخميرة الكيميائية، وربعة ديال الزبدة. من الأفضل تكون زبدة حيوانية حيت استعملنا هنايا الزيت. عندي هنايا تقريبا نص كيلو حتى الكيلو الا ربع ديال الطحين على حسب لاباط واش غتشرب ولا لا، و2 بيضات. عندي هنا النكهه ديال النوغا، ما غاديش نستعملها في هاد لاباط، غنستعملها في لاباط الاخرى اللي غتكون باللون الاسود بالكاكاو. غادي نقطعوا الزبده، من الافضل تكون بارده مزيان الا كانت عندكم كوزينه سخونه، يعني باش ملي نكونوا تخدموها تبقى هكا شاده في راسها. ما بغيناش حنايا الزبده تذوب وتسيح لينا، بغينا تبقى شاده شويه في راسها. نزيد عليها السكر ونزيد عليها المكونات كاملين تقريبا سائله، ونحاول نخلطها بلا ما نبقى ندلك، يعني غير بهكا بصبيعات هكا نخلطوها وبقاو عندنا طريفات هكا ديال الزبده باش الصابلي ديالنا يجينا زوين ويجينا هشيش وما يتغيرش الشكل ديالو وما ينقص وما يزيد في الشكل ديالو. غنستعملوا 2 بيضات. حليب نيتو تيعطيه واحد النكهه وتيعطيه واحد الهشاشه الحلوه ديالنا. كما كتشوفوا غادي نحاول نخلط. عندي الزبده هنا قاصحه، يعني حيت انا عندي الكوزينه شويه سخونه ما بغيتهاش نبقى نخدمها، هي اصلا غنجي باش نكمل هاد الخدمه هادي غادي تسيح ليا. دابا ضفت الحليب، غنضيف شويه الخميره الكيميائيه شويه، يعني ما نكملوش ديك الساشيه كامله. انا ساشيه غنديرها في 2 ديال لي باط هادي، والاخرى اللي غندير باللون الاسود. غنضيف الطحين تقريبا هادي كتهز ما بين نص كيلو حتى الكيلو الا ربع على حسب الطحين واش كيشرب ولا لا. غادي ندير هاد نص كيلو تقريبا، وغادي نتسنى شويه واحد 2 دقائق، وغادي نضيف عليه انا نشوف الا شرب جاتنا لاباط مزيانه في يدينا صافي. ما جاتش غادي نزيد له الطحين شويه مازال. تقريبا كتهز نص كيلو كي قلت لكم حتى الكيلو الا ربع باش يجينا صابلي ديالنا هشيش. الا ناقصو طحين كينقص فاش كيدخل الفران، يعني كتلاحظي بان الصابلي ديالك تقلص، وإلا عاوتاني كثرنا ليه الطحين بزاف تيجي شويه قاصح، يعني ما يجيش. ها نتوما كي تشوفوا لاباط ديالها رطبه ولكن ما ناقصاش طحين. الا ناقص طحين الزبده فاش كتدخل الفران كتسيح وكينقص لينا الصابلي ديالنا كيتقلص. غادي ندخل هاد الصابلي هذا للثلاجه يبرد مزيان، ما تنخدموش به نهائيا بلاطات وهي سخونه. غادي ندخل 2 كرات تقريبا، يعني من الافضل يباتوا في الثلاجه باش يعني لاباط وتشد راسها، سينو يعني غير هكا شي ساعه هكذا نخرجوا الكره الاولى نخدموها وعاد نجيبوا عاوتاني الكره الثانيه ونخدموها. اما بالنسبه للصابلي اللي تيجي باللون الاسود اللي هو بالشوكولات، غادي نفس المقادير، غادي نزيد عليهم واحد 2 ساشيات ديال الكاكاو، 2 ولا 3 على حسب، المهم 2 تقريبا ولا 2 معالق كبار ديال الساشيات ديال الكاكاو باش يجي اللون ديالو هكا غامق، يجي اللون ديالو كيبان كحل. هذاك هو اللي تيعجبني وتيعطي واحد النكهه زوينه. وغادي نزيد عليه واحد المعلقه ديال النوغا، كما كتشوفوها هي كتجيب هذا المذاق، هذا اللون هذا، وكتعطي واحد المذاق رائع مواتي مع الشوكولات. المهم هاد لاباط حتى هي وجدات، غادي نسرحها نفس الطبله وغادي المهم نديرها في الثلاجه، نكوروها نديرها في الثلاجه بحال الاخرى. غادي نقطعها حتى هي بالقطاعات، وغتشوفوا في التزيين غادي تشوفوا كيفاش كيجي هاد الصابلي هذا كحل، وحتى في المذاق تيجي زوين صراحه، شي حاجه جديده وكتجي واعره. كنسرحها هكا ما بين 2 ميكات ولا ما بين بابي كويسون، شي بلاصه اللي ما كتلصقش، وغادي نقطعها بالقطاعات اللي بغيت اللي عندكم، اي قطعه عندكم. عندي هذه مربعه، غادي تشوفوا هو داك الشكل المربع اللي انا خرجت منه 2 شكيلات في التزيين.
وعندي عاوتاني هاد الخميسة هادي تجي زوينة. عندنا الدائرة، عندنا اي شكل بغيتي انت كتفنني في التزيين ديالو. المهم لاباط تكون مزيانة وداكشي الاخر تيبقى اختياري ليكم.
بالنسبه للتزيين انا دوبت هنايا الشوكولاط الاسود في الباماغي، كنديروا كاسرونه فيها الماء، كنديروا عاوتاني كاسرونه فيها الشوكولاط، كنديروا وحده وسط وحده. المهم الباماغي راه معروف، كنحاولوا ان الماء ما ينقصش لينا الشوكولاط، حيت الا قاسوا الماء كيخسر. الا جاب الله قاسوا الماء في المثل كنزيدوا له شويه ديال الزيت، معلقه هكا ديال زيت المائده، كيعاودوا، لكن ما يكونش عاوتاني نقص فيه الماء بزاف. هنايا ضفت له واحد المعلقه ديال النشا، علاش؟ باش الشوكولاط ديالنا واخا ما نحتفظوش به في الثلاجه يبقى محافظ على اللمعان ديالو وما يسيحش لينا. يعني هذه غير فكره جديده كنتمنى تستعملوها. المهم انا غادي نخلط مزيان حتى ما يبقاوش عندنا دوك الكويرات ديال النشا، وغادي نديرهم هنايا في هاد القوالب، في هاد القوالب ديال البلاستيك. كل وحده غندير فيها شويه. هذه غادي تشوفوا كتجي زوينه في المنظر ديالها. هنا فيها هاد الطبعه ديال القهوه، غندير شويه الشوكولاط، غادي ندير وسطها واحد قطعه ديال الصابلي، وغنزيد عليها الشوكولاط عاوتاني، كتجي زوينه وكنقدموها في الكويرطات. بالنسبه لداك الشكل الاخر المربع كما كتشوفوا في هذاك القالب الاخر غادي ندير فيه المهم ديره معروفه، كنديروا الشوكولاط في القوالب، كندخلوه للثلاجه كيبرد شويه وكنحيدوه، نديموليوه نحيدوه ونوضعوا عاوتاني كميه اخرى. هنا ديال الخميسه كتجي زوينه، هذه ديال الخميسه كنحرك شويه هاد البلاستيكه هذه باش الشوكولاط يسيح لينا في الجوانب كاملين ويجي هكا لامع. غنكمل الكميه اللي عندي كامله. يمكن لكم تستعملوا اي مول عندكم واي قطع عندكم، يعني تتبقى لاباط ديروا بها اي شكل بغيتي، ديري تخرجي منها بلاط وتخرجي منها جوج ونوعي وتعلمي الواحد اللهم يصاوب شي حاجه في دارو، ولا بقيتي تسنى كل مره يبقى يشري وكل مره يبقى يتسنى شي حد يصاوب ليه. كنتمنى ان هذا الشيء يعجبكم. ندخلهم الثلاجه شويه وغادي نديمو ليهم نحيدهم ونلصقهم هكا بالناباج. اللي ما عندكمش الناباج الكراميل ممكن اي حاجه هكذا كتلصق، ما تكونش عاوتاني شي حاجه هكا فيها الماء باش الصابلي ديالنا ما يشربش. الناباج ولا الشوكولاط نيت براسو ولا الكراميل تيبقى الافضل. شي نهار ان شاء الله نصاوبوا الكراميل مجموعين وتشوفوا كيفاش كيجي الكراميل زوين. المهم هما عندي هاد الخميسات هادو اللي غادي ندير في هادو قطعتهم غير بواحد عرفتوا البوق باش كنخرجوا ديك الحلوه ديال البوق، قلبته وهو باش قطعت هادو. هذه غادي نزيد عليهم الشوكولاط باش يتغطاو، ندخلهم الثلاجه واحد الساعه تقريبا ونديموليهم ونديرو في الكويرطه. والعمر عاوتاني عندي غير واحد هذا المول هذا.
المهم ها هو الشكل ديالو النهائي. كنتمنى انه يعجبكم. هو هذوك المربعين الكحل والابيض، وها هما هادو اللي بالشكل ديال القهوه، فيهم ديك الطبعه ديال القهوه اللي فيهم البسكويت لداخل. وهنايا البهله غريبه، ان شاء الله شي نهار نصاوبوها مجموعين. وهذه كنزينوها في الطريقه اللي بغينا، عندنا اي مول اللي نقدروا نزينو به. والخميسه كيف ما كتشوفوا هنايا كنلصقوها فوق ديك الخميسه الاخرى. كيجي صراحه هاد صابلي زوين، كنتمنى انكم تجربوه وينال الاعجاب ديالكم. وما تنسوش تشتركوا في القناه وتخليوا لي اعجاب وتعليق. يلا بسلام عليكم.